طبق جزائري، واحد فينا ما يعرف هذا الطبق اللي عنده اكثر من 2000 سنة. سنه، وهو طبق جزائري. اعطينا المكونات وقولي لي الاسم تاع هذا الطبق، لانه مهم جدا نعرفوه، لانه الشيف ياسمينه سلام راهي طيبة لما دير في المنزل تاعها وتعرض ناس دير لهم هذا الطبق، فماذا بينا انه الجزائريين كامل نشاركوهم هذا الطبق. Tout à fait. اولا، وش واسمه هذا الطبق؟ طبق واسمه، parce que طبق ما صبتوش في كتب عربيه، صبتو في كتاب بالايطاليه، بال latin، اللي هو le poulet à la numide، ترجمه. ترجمه donc le poulet numide، la Numidie. رانا مفروغ منها، عارفينها انها باللي الجزائر. الجزائر. Donc هذا الطبق عمره، رانا 2025، عمره exactement 2000 ans، parce que اخترع او وجد في هذا الكتاب 25 سنة بعد الميلاد. Donc اقدم طبق مكتوب هو هذا، جزائري à la Numide، la Numidie c'est l'Algérie. وما هي المكونات؟ كيفاش حتى ولا جزائري؟ حنا صبناه في كتاب تاع Rome القديمه، جزائري لانه المكونات اللي فيه كان هذا الطباخ تاع l'empereur Tibère في هذاك الوقت كان يجي للجزائر وياخذ مكونات باش كان يحب بزاف la cuisine extravagante. Donc باش يطيب l'empereur Tibère يجي للجزائر، il s'inspire ويدي معاه des ingrédients ويديهم. Donc دا التمر، دا دجاج من الجزائر، ودار ودا des pignons de pin، parce que حنا عندنا le pin هذاك الزقوق الكبير، ماشي الزقوق الصغير، الكبير، وكان يطيب هذا الطبق.